اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم فيديو جديد. في هذا الفيديو هذه غادي نشارك معكم واحد لي ميديكامون اللي كيصلحوا الزكام، يعني لا غريب، الحلق لارنجيت، وحتى السعال يعني لاتو. يعني نظرا ليه في هذه الوقيته هذه الناس كاملين مراد بهاد لا غريب هذه، بهاد الاعراض هادو. وزائد انكم ديما كتقولوا لي انني نشارك معكم لي ميديكامون باش هكا كتاخذوا حتى نتوما فكره على كل ميديكامون ولاش كيصلح. فهادشي اللي غنشوفوا اليوم في هذا الفيديو هذه بالنسبه لي ميديكامون اللي كاينين عندي، فغنبارطاجيهم معكم. اللي ما كاينينش عندي غنخلي لكم لي فوتو ديالهم. فكنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم، وكنتمنى انها تفيدكم. وكيف العاده الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش من لايك ديالكم، لي كومونتير ديالكم الزوينين. ولا كنتو جداد في القناه ما تنساوش انكم تشاركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش هكا حتى هما يستافدوا. وما تنساوش انكم تلتحقوا بنا في انستغرام، فدي كنخلي لكم اللين ديالو في صندوق الوصف والتيك توك. فمرحبا بكم. فاول حاجه غادي نبداو بها هما لي ميديكامون اللي كما قلت لكم اللي ديال لا غريب، ديال نشوفوا لي ميديكامون اللي كيصلحوا السعال او الكحبه او لاتشو. لي ميديكامون اللي كيتصلحوا لارنجيت او التهاب الحلق. وفي الاخر ديال هذا الفيديو غادي نعطيكم واحد الميديكامون اللي سبيسيال اللي جامع هاد الدور ديال هاد الميديكامون كاملين مجموع فيه هو، واللي حتى مقارنه يعني الثمن ديالو مقارنه مع هادو فراه رخيص بزاف. مي نشوفوا كل واحد وديك الساعه في الاخر غادي نوريكم هذا. فاول حاجه غادي نشوفوا هما لي ميديكامون ديال لا غريب اولا ديال الزكام. كاينين بزاف ديال لي ميديكامون في لا فارماسي، بزاف بزاف بزاف. فانا حاولت انني نجمع لكم لي ميديكامون اللي فريمون زوينين واللي افيكاس. فاول واحد واللي معروف اللي هو رينوميسين. هذا صراحه زوين بزاف لا غريب ومعروف. حتى واحد اللي هو غيميكس اللي حتى هو كيصلح لا غريب واللي كيجي على شكل ساشي. هاد تقريبا هاد لي ميديكامون كاملين ديال لا غريب اللي غنشارك معكم كيجيو على شكل دي ساشي. ثالث واحد اللي هو فيبريكس اللي حتى هو صراحه زوين بزاف وافيكاس. وكاين حتى لي غريب، لي غريب حتى هو زوين بزاف. وكاين اللي زوين يعني وحتى هو افيكاس اللي هو زكام. زكام صراحه زوين بزاف. طريقه الاستعمال ديالو شويه ديفيرون. واحد نص كاس ديال الماء دافي، ماشي الماء مثلا من الثلاجه اولا من الروبيني، كتدفيو الماء وكديروا فيه هذاك الساشي ديال الزكام وكتشربوها وكتغطاو مزيان. فريمون كتعرق مزيان، يعني كتعرق بزاف، ولكن من موراها كتولي بخير. فانا بالنسبه ليا هادو هما 5 ديال لي ميديكامون اللي اختاريت لكم انني بارطاجيهم معكم اللي ديال لا غريب. والصراحه كيجيو يعني في المرتبه اللي الاولى اللي مزيانين وافيكاس. ثاني حاجه غادي نشوفو هما الادويه ديال السعال او ديال لاتشو ديال الكحبه. بالنسبه لهاد الميديكامون هادو غادي نشارك معكم جوج ديال لي سيرو اللي زوينين بزاف. اول واحد اللي هو بيكتريل اللي الثمن ديالو كيدير بالنسبه للفلاكون الصغير ديالو كيدير شي 22 درهم ونص، يعني ثمن جد مناسب والصراحه افيكاس كما قلت لكم الكحبه. ثاني واحد اللي انا بالنسبه ليا ما كيخطانيش واللي احسن واحسن هو دوسي فوكس اللي لا باز ديال العسل. والصراحه زوين بزاف. انا بالنسبه ليا هذا هو اللي كيحيد ديال الكحبه يعني بشكل نهائي، اللي هو كما قلت لكم دوسي فوكس. غير هو الثمن ديالو مقارنه مع بيكتريل فراه طالع شويه. بالنسبه للقرعه الصغيره ديالو كدير 55 درهم، وبالنسبه للكبيره كدير 69 درهم. ولكن الصراحه راه افيكاس. مي راه بجوجهم زوينين وبجوجهم افيكاس، غير انا كنفضل هذا. عرفوا مع الاعراض ديال لا غريب كتكون فينا لا غريب، كيكون فينا حتى السعال كيف قلنا، وكيكون حتى الالم ديال الراس. وهنا الناس كيكونوا محتاجين انهم ياخذوا شي ميديكامون يعني على قبل الالم ديال الراس. بالنسبه للالم الراس فكنعرفوا كاملين انه الباراسيتامول هو اللي كيحيد هذاك الالم. اللي معروف واللي في المرتبه الاولى هو دوليبران. كيبقى يعني هو اللي معروف بزاف في يعني في الباراسيتامول كاملين كيكون هو اللي معروف بزاف. وكاين ثاني واحد اللي هو كلاغادول اللي كيجي على هذا الشكل هذا.
وكتكون يعني لا بواط ديالو فيها بزاف من هاد لا فورم هذا، كيكون كل واحد هكا سيباري على الاخر يعني، وكتاخذ فيه لا دوز ديال 500 ميليغرام. وكاين دوليستوب اللي حتى هو باراسيتامول، يعني بحالو بحال دوليبرا، حتى هو صراحه افيكاس. وكاين بارانتا اللي فيه باراسيتامول وزائد فيه حتى لا فيتامين سي. يعني كنعرفوا اننا في الفتره ديال لا غريب ضروري كيكون لو كوغ محتاج لا فيتامين سي اننا نعطيوها ليه، فمن الاحسن اننا نعطيوه لا فيتامين سي طبيعيه يعني في النظام الغذائي ديالنا. سينو كنعاونو بلي كومبريمي، فسواء كناخدو مثلا يعني الا كنتي غتاخد الباراسيتامول مثلا دوليبران وغتاخد فلاكون ديال لا فيتامين سي، فكتاخدهم بجوج مجموعين في هذا الفلاكون هذا وبثمن جد مناسب. يعني حتى بالنسبه للناس اللي على حساب الثمن فراه كيتقام قل من انك تاخدهم كل واحد مسيباري على راسهم، وفيه لا دوز اللي غتكفيك من الباراسيتامول ومن لا فيتامين سي، وكتاخدهم يعني في حبه وحده، يعني في قرص واحد راه عندك فيه باراسيتامول ولا فيتامين سي. لينا الحلق يعني لا غنجيت يعني التهاب الحلق، يعني مع لا غريب كيكون الجفاف ديال الحلق، كيكون صعوبه في البلع، كيكون التهاب في الحلق، فضروري كان يعني الانسان كيحتاج ميديكامون باش كيرطب الحلق ديالو. فاول ميديكامون كاين اميوفوكس اللي صراحه زوين بزاف، كيجي على شكل حبات صغيورين اللي كديرهم اللي كتذوبوا في الفم ديالك، يعني كتحطها بالنسبه لي ميديكامون كاملين ديال لارانجيت فكيكونوا انك كتحطهم في اللسان ديالك وكتخليهم كتذوبهم يعني في لسانك، ماشي كتشربهم بالماء اولا كتذوبهم في الماء ولا شي حاجه، يعني كتحطهم في لسانك وكتبقى كتذوبهم باش هكا كترطب الحلق ديالك. وثاني ميديكامون اللي هو اوماكس، صراحه في هذا فيه بزاف الانواع، فيه بزاف ديال يعني الا مشيتو لافارماسي غتلقاو فيه بزاف الاشكال. هذا اللي غادي نبارطاجي معكم زوين بزاف، مكتوبه فيه مال دو غورج، زائد انه كيكون على باز ديال لورانج يعني بالليمون، فيه بالفرايز فيه، ولكن كل واحد ولاش كيصلح راه كتلقاو مكتوبه يعني في لومبالاج ديالو. هذا كيصلح الالم ديال الحلق، والصراحه حتى هو زوين بزاف وافيكاس. وعندنا حتى هذا الميديكامون هذا الصراحه حتى هو زوين بزاف، اللي كيجي على باز ديال السيترون والعسل، يعني الحامض والعسل، فيه حتى هو بزاف الاشكال، يعني بزاف ديال ليغو او كل واحد لاش كيصلح، ولكن الصراحه هذا كيجي زوين بزاف. بالنسبه لابواط كيجي فيها 24 يعني حبه، وبالنسبه للثمن ديالو فراه داير 30 درهم. وبالنسبه للثمن ديال الميديكامون هذاك اوماكس فراه الثمن ديالو هو 34 درهم، وبالنسبه لهذا الثمن ديالو هو 30 درهم. وكاين عندنا ستريبسيل اللي حتى هي معروفه بزاف، ومعروف انه ديال الالم ديال الحلق بزاف الاشكال، وهو كيصلح للحلق، والصراحه حتى هو زوين بزاف. ولكن بالنسبه لي انا يعني اللي كيجيو عندي انا في المرتبه الاولى والطوب، اول واحد اللي هو دوسيفوكس، اللي على شكل ماشي سيرو اللي ديال لاتشو، مي دوسيفوكس اللي على قبل الحلق، اللي كيجي على شكل هكا كومبريمي، اللي كما قلت لكم لاباز ديال العسل، والصراحه زوين بزاف وافيكاس. انا بالنسبه ليا هادو كاملين اللي بارطاجيت معكم انا حاولت نبارطاجي معكم كلهم، يعني مجرباهم وكلهم كنخدم بهم وكلهم مزيانين. وثاني واحد اللي بالنسبه لي انايا هو يعني فريمون ولا كان الالتهاب ديال الحلق نيت وما قدا فيه حتى شي حاجه في هاد لي ميديكامون كاملين، اللي هو بيوميلاز، اللي الصراحه كيف ما كنقولوا دقه بطله فريمون زوين بزاف وافيكاس. بالنسبه للثمن ديالو ديال بيوميلاز فهو 55 درهم. حاولت انني نبارطاجي معكم حتى الاثمنه، حيت كاين الناس اللي كيبغيو يعرفوا يعني الثمن ديال كل حاجه. بالنسبه للناس الكبار فاحسن حاجه هي اسبيجيك 1 غرام، فهي راه افيكاس لا فيافغ ومزيانه. ففي الفتره ديال لا غريب يعني كما قلت لكم كتكون لا غريب، كيكون معها الحلق، كيكون معها الكحبه، كتكون معها لا فيافغ، كيكون معها بزاف الاعراض كيكونوا كاملين. يعني الانسان فاش كيمشي انه ياخذ لي ميديكامون كياخذ مثلا الالم ديال الراس كيخصو يعني غياخذ فيتامين سي، غياخذ باراستامول، غياخذ مثلا رينوميسين، غياخذ مثلا السيرو على قبل الكحبه، هكا شي ميديكامون على قبل الحلق. دونك كيكثر على لوكور ديالو بزاف ديال لي ميديكامون، لا بالنسبه للوكور ديالو انه كيكثر عليه لي ميديكامون، لا بالنسبه يعني اللي ماديا فكتقام عليه
قاصحه شويه. فكاين واحد الميديكامون اللي انا كيجي عندي في المرتبه الاولى في هادشي كامل اللي بارطاجيت معكم، حيت علاش؟ حيت فيه كيجمع كلشي، اللي هو غينوفيبغال، اللي هو ديال لا غريب، وفيه الباراسيتامول يعني بالنسبه للالام، وفيه لا فيتامين سي يعني ديال لا غريب وديال لا فيافغ وديال الالام ديال الراس. والثمن ديالو هو 14 درهم فاصلة 30، وكيجي على شكل جوليل، وكتجي فيه 20 حبه. فالصراحه زوين بزاف، افيكاس كما قلت لكم. كي كيجمع بزاف ديال لي ميديكامون فيه. هو يعني بالنسبه انكم غتاخذوا مثلا دوليبران، وغتاخذوا لا فيتامين سي، وغتاخذوا اسبيجيك، وغتاخذوا رينوميسين او ريميوكس، او يعني ميديكامون اخر ديال الزكام، يعني على الاقل هما 4 لي ميديكامون. دونك هو راه فيه هادشي كامل مجموع فيه، وحتى الثمن ديالو فريمون جد مناسب، وكما قلت لكم افيكاس. بالنسبه لي انا هذا هو لو كود كور ديال يعني ديال هاد لي ميديكامون هادو كاملين. فهذا هو لا فيديو ديالنا ديال اليوم. فحاولت انني نبارطاجي معكم لي ميديكامون اللي عندهم علاقه بهاد الاعراض هادو. واكيد الى عجبكم هاد النوع ديال لي فيديو هادو تخليو لي في لي كومونتير، نبقى نشارك معكم كل مره نجيب واحد لا فيديو اللي نجمع لكم فيه واحد النوع ديال لي ميديكامون اللي ديال واحد لا مالادي بالضبط، ونبارطاجيهم معكم بحال هكا باش حتى نتوما تاخذوا فكره. حيت الصراحه في انستغرام بزاف اللي كيقول لي شاركي معنا لي ميديكامون كل واحد اش كيصلح، باش هكا حتى حنا ناخذوا فكره. حيت هذا الشيء هذا راه كتقراو في لا فارماكو، يعني كل ميديكامون ولاش كيصلح هذا، باش هكا يكون عندكم حتى نتوما واحد الباكاج، وكتكونوا كتعرفوا في لي ميديكامون هذا علاش كيصلح هذا. يعني كل حاله تكونوا على الاقل كتعرفوا غير كل حاله اولا كل مرض كتعرفوا واحد 4 ديال لي ميديكامون ديالها، اولا 3 لي ميديكامون، عندكم واحد الباكاج في الدماغ ديالكم. فكما قلت لكم، الا عجبكم هذا النوع ديال لي فيديو خليو لي في لي كومونتير، ونبقى نبارطاجي معكم بحال هذا الشكل هذا. فما نطولش عليكم الفيديو اكثر من هكذا. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون عجباتكم وتكون فاتكم، وما تنساوش الا عجباتكم لا فيديو تخليو لي لايك ديالكم، لي كومونتير الزوينه اللي كتشجعني وكتحفزني بزاف انني نزيد نعطيكم اكثر. وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم باش هكا حتى هما يستافدوا. وما نطولش عليكم الفيديو اكثر من هكذا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم، باي باي.